درس أنا، شيخنا بعثني الله يرضى عنه، بعثني على سويسرا، درست سنتين بسويسرا. المشرف كان عن مركز بسويسرا، كان الدكتور مدحات شيخ الأرض رحمة الله عليه. مدحت شيخ الأرض مريد كان عن شيخ أمين والد شيخنا. مدحت شيخ الأرض مع الملك، كان طبيب الملك، طبيب عبد العزيز. عبد العزيز صار عليه ضغوط وهجوم وأعداء وحاطوا وقاعد معه. مدحت شيخ الأرض قاعد مع الشيخ، إيه، معناتها في قتل يعني الحقيقة. فمدحت قاعد مع الملك لكن غمض عيونه رابطة مع الشيخ. فشاف الشيخ عم يقول له قوم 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 الحقني، أنا ماشي قدامك الحقني. فتح عيونه شاف الشيخ قدامه، مغمض شاف الشيخ، فتح شاف الشيخ قدامه، الحقني. محيطين جيش بالخيمة كلها. مشي الشيخ ماشي قدامه، مشي طلع، فتح الشيخ العسكر ومر ومشي وطلع من بيناتهم، ما حدا حس فيه، ما حدا حس فيه. شلون؟ شلون؟ أنت بتقول شلون، أما عند أهل الله ما في شلون. عبدي كن لي كما أريد أكن لك كما تريد. عبدي إن صدقت بذكري، عبدي إن صدقت بذكري جعلتك تقول للشيء كن فيكون. حال يا ابن أهل الله، مع أهل الله ما فيش ليش وشلون، ما أنت بتقول شلون، لكن مع أهل الله ما في يا ابني. ما وقت إنه أذكر لكم يعني أشياء حصلت معي، الله عز وجل يرضى عن شيخنا. والله يا ابني أنا متت 4 مرات في حياتي، والله أنقذني برابطة الشيخ، برابطة الشيخ بفضل الله، ببركة الرابطة. شوف شيخنا، وصلت مرة إلى الموت، بيني وبين الموت ما بقى في 5 دقائق، فقلت بموت على رابطة الشيخ. أنا في النهر، في نهر ونهر ضيق، وما عملت الرابطة، لقيت الشيخ عم يقول لي غط مقص، غط مقص لا تخاف. غطيت مقص، كأنه واحد دفعني والله 50 متر. دقت ايدي بالخشبات، انفتحت المي وراحت، فزينا وطلعنا. بدي اطلع على الحج يا ابني، مشان يعرف الواحد انه شغلة الشيخ، انا ما عم بحكي لكم قصص، لكن لحتى تتذوقوا ان يا ابني مجالسة الشيوخ إلها منفعة. بدي اطلع على الحج لأجل أمور كثيرة، قال لي يا ابني خليك مع الرابطة. طلعت والله يا ابني 7 أيام بالباخرة ما نشفت الدمعة والله، لا ليل ولا نهار. محروق محروق، مشتاق للحبيب صلى الله عليه وسلم، بكاء بكاء بكاء. وصلنا للمدينة المنورة على ساكنها أفضل الصلاة والسلام، وصلوا عليه يعني صلى الله عليه وسلم. وصلنا دغري، فت على البيت، تغسلت ولبست وطلعت، وقفت على باب السلام قبل الفجر ب3 ساعات، 3 ساعات واقف على الباب، بكاء بكاء. لكن إذا بقول لكم إنه